صح؟ أنا كمان عاملة لك مفاجأة جميلة وكبيرة جدا وكبيرة كبيرة. هنطير؟ آه هتطير من الفرح. قول ألو كده. ألو؟ ألو؟ أيوه. كل سنة وأنت طيب يا حبيبي. لا لا لا، كل سنة وأنت طيبة. كل سنة وأنت طيبة يا فاطمة. ألف خير. معانا الحاجة فاطمة أخت الشيف حسن. أحلى أم. أخته الكبيرة. مساء الفل على حضرتك. مساء النور. كل سنة وانتي بألف خير يا رب. وانتي بألف خير يا حبيبتي. وحشتينا يا حاجة فاطمة، ترجعي بالسلامة وانت على الطلبة. كل سنة وانتي طيبة وبصحة كويسة. انت طيب يا حنة قلبي يا فول. وعيد أمي سعيد يا حبيبتي. طيب. جميع كل حبايبي طيبين. انت طيب يا رب ويخليك لينا يا رب. ربنا يديك الصحة والعافية يا حبيبتي. يا شيف حسن كده المواقف بينك وذكرياتك. أنا بصراحة مش عارفة أشكرك إزاي. العفو العفو. على ايه؟ انت طيبه يا احلى. وحضرتك بألف خير يا رب. انا عايزاكي تحكي لنا مواقفك مع الشيف حسن وهو صغير ودورك في حياته. والله انت بتشوفيني انا وحسن تقولي توأم. الله. انا الفرق بيني وبينها سنه ونص. سنه ونص. سنه ونص فرق بيني وبينها. بيقول ان حضرتك اللي علمتيه الطبخ. ده حقيقي؟ سمعته من كام يوم قبل عيد الام بيقول لي وبيقول لك بس شكرا يا حبيبي، بس لما تعزم حد ممكن تاكله ثاني يوم. بعد شهر. بعد ثلاث شهور قال. بيقول لك لو خدت حد معاكي اكليه قبل ما يروح لها. عشان بقى جاع ما جاعش. انا انت احلى اكل كلته من ايديا. انا ما قلت ايه؟ انا قلت ايه؟ هو بيقول ان حضرتك يعني فنانه في الاكل، وقال اشطر منه كمان، والله قال لنا كده. واشطر من امها الله يرحمه. يعني اشطر من امها الله يرحمه. احنا عايزين نعرف اسرار طفوله الشيف حسن منك بقى يا حاجه فاطمه، يعني كان شقي؟ كان مطيع بيسمع الكلام؟ بيعمل ايه؟ كان صاحب مقالب. صاحب مقالب؟ خالتي بتتاب. عايزين نعرف. ايوه. صاحب مقالب. بيعمل ايه؟ ايه موقف تفتكريه له وهو صغير كده؟ فاكر لما اتصلت بالمدرس بتاعك يا حسن؟ عمل ايه؟ ايه اللي حصل؟ اتصل بيه عمل ايه؟ لا ده موضوع كبير. انا فرحانه بصراحه ان انت كلمتوني، مش عارفه اجمع معاك. يا فاطمه كل سنه وانت طيبه يا حبيبتي وبعود الايام. كل سنه وانت طيبه. كل سنه وانت طيبه يا حبيبي. احلى مفاجاه عملتها لميس سيد. ربنا يكرمك يا حبيبتي كل سنه وانت طيبه. الدنيا ويا رب كده تفضلي كده تاج فوق رؤوسنا كلنا والله. يا رب خليك كل عيد ام وحضرتك بالف خير. وانتوا طيبين. كل سنه وانت طيبه يا غاليه وترجعي البلد بالسلامه ان شاء الله. وسلميني على منى. باذن الله يا حبيبي باذن الله. كل سنه وانت طيب وخليك لينا يا رب. امين يا رب. كل سنه وانت طيبه. بنشكرك يا حبيبتي. ما تنسيش كمان تعيدي على حاجه ابتسامته. طيب. كل سنه وانت طيبه. والحاجه طبعا ام صحر. كل سنه وانت طيبين. خلاني ومرات خالي كمان الله يرحمه. صحر ام صحر. كل سنه وهم بالف خير يا رب. كل سنه وهي طيبه. سوسو اختي كمان. بالظبط الحاجه سوسو. طب كل سنه وهي طيبه كمان. بعد اذنك بقى تقول لها ام الحبيبه فاطمه شكرا. ام الحبيبه فاطمه شكرا. عفوا يا حبيبي. احنا بنشكر حضرتك وميرسي جدا ميرسي جدا على المفاجاه الحلوه دي اللي عملناها للشيف حسن.